السلام عليكم. أنا عبد الحميد أحمد عبد الحميد، الآلية الشبابية القومية ولاية شمال كردفان. حقيقة أنا سعيد جدا أن أكون في الملتقى الشبابي السابع في ولاية البحر الأحمر، وهو ناتج من عدة ملتقيات سابقة: ملتقى الأبيض 2016، ملتقى الخرطوم بري 2017، وملتقى ود مدني، وملتقى كسلة. وهذا الملتقى يعني يأتي في ظل ولاية تعاني من عملية بتر وتشويه أعضاء تناسلية الأنثى. وحقيقة نحن كآلية قومية لدينا تجارب كثيرة في هذا الموضوع. لدينا تجارب كثيرة في هذا الموضوع، وجينا مشاركين في هذا الملتقى من أجل أن نقوم بتبادل الخبرات، وما هي أفضل الوسائل والطرق التي يمكن من خلالها أن نقلل أو أن نصل إلى مجتمع خالي من ختان الإناث. ولاية شمال كردفان يمكن من الولايات السباقة في الموضوع عن التخلي عن بتر وتشويه الأعضاء التناسلية للأنثى. الشباب كانوا متحمسين شديد في فترة من 2012 وهم شغالين توعية في المجتمع، والجهود اللي بذلوها دي الحمد لله ما ضاعت هباء. كان وراءها الوالي والمجلس التشريعي والمجتمع ككل، ودي الحاجة اللي خلت إنه يصدر قانون يجرم بتر وتشويه الأعضاء التناسلية للأنثى. وقانون كان قوي جدا، وقانون استند على كثير من الحقائق. يعني القانون ما جاء بس طوالي بسرعة، ولكن كان القانون مستند على عدة أشياء. والحمد لله الآن الولاية ما شاء الله يعني ماشي في تحسن كبير، لأن من الولايات اللي كان فيها نسبة الختان كبيرة. إن شاء الله نحاول نصل بكل الولايات الموجودة في السودان إنها تصل للقانون اللي وصلت له ولاية شمال كردفان. ونتمنى إنه يصدر قانون قومي يجرم عملية بتر وتشويه الأعضاء التناسلية للأنثى. وإن شاء الله نحن حنسقل كل خبراتنا وتجاربنا في الآلية الشبابية، وتجاربنا أيضا كوايبر إن شاء الله حنسقلها لشباب البحر الأحمر عشان يقدروا يحكسوا الخبرة دي في المجتمع بتاعهم ليصل إلى مجتمع سليم ومعافى. شكرا جزيلا.